السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بالكل في فيديو جديد. أنا من زمان ما مصورة فيديو بالعربي، فقلت أغيرها وأصور فيديو بالعربي، بالإضافة أن أسهل لي شوية في الترجمة بما أن الكيبورد مالي ما فيها حروف عربية، فشوية أسهل لي أستخدمها بالإنجليش. فيديو اليوم هو واحد من فيديوهات الكتب اللي أتكلم عنها من قبل. تكلمت عن كم سلسلة، أنا تكلمت عن سلسلتين واليوم بتكلم عن السلسلة الثالثة، ولأنها سلسلة مناسبة بتكون للجميع اللي يحبوا يقرأوا باللغة الإنجليزية، فقررت أني أسوي الفيديو باللغة العربية. مع الأسف هذه السلسلة ما متوافرة باللغة العربية، فإذا ما كنتوا تعرفوا تقرأوا بالإنجليزي أو ما تحبوا تقرأوا بالإنجليزي ما أتوقع بتستفيدوا واجد من هذا الفيديو. لكن إذا تريدوا شوية شيء يحفزكم إنكم تتعلموا إنجليزي عشان تعرفوا هذه القصة الرائعة، فتابعوا الفيديو. سلسلة اليوم اسمها The Lunar Chronicles، واللي هي تتكون من سندر، سكارلت، كريس، وينتر، فيرست، Stars Above. أول 4 كتب فقط هي الكتب الأساسية اللي إذا خطفتوا الكتابين اللي هن Fairest و Stars Above ما بتفرق معكم وما زلتم بتقدروا تفهموا القصة. ليش قررت أكلمكم عن هذه القصة أو عن هذه السلسلة تحديدا؟ أولا أحب أقولكم إن الكفرات مالها أو أغلفة الكتب ممكن إنها تكون متغيرة. أنا ما أعرف إذا الأغلفة اللي معي موجودة في الأسواق ولا لا، بس الكتاب هو نفسه. فالكفرات اللي عندي أنا تعتبر الكفرات القديمة، والكفرات الجديدة هي اللي وريتكم إياها قبل شوي. هذا النوع من الروايات اسمها retelling، ويجيب قصة نحن already نعرفها ويعيدها بطريقة ثانية. فالكتاب الأول هو سندر، هذا الكفر الأول، وهذا الكفر الجديد. الكتاب الأول اللي هو سندر يتكلم عن سندريلا مثل ما تلاحظوا من الاسم، أو الكفر القديم اللي هو هذا تشوفوا فيه حذاء، تشوفوا فيه رجل وما إلى ذلك. الكفر الجديد أتوقع شوية نوعا ما يحرق الأحداث، بس المهم هذا الكتاب من أسهل الكتب اللي قريتها حاليا. يعني قدرت أقرأ هذا الكتاب في يوم واحد، وهذا الشيء ما دايما يصير، بس لأن طريقة السرد واجد سلسة، اللغة واجد سلسة حلوة، اللي نعرفه من الرسوم اللي كنا نشوفها في طفولتنا أو القصة اللي كنا نقرأها ونحن صغار، إن هذه القصص صايرة في الماضي وكل أحداثها صايرة في الماضي، بس هذه السلسلة كلها تصير في المستقبل. فتقدروا تقولوا ان هذه روايات خيال علمي بس فيها تويست اللي هي ريتيلينج. يعني مثلا قصة سندريلا وش الاحداث الرئيسية فيها؟ اللي هو الحذاء مثلا، انها تروح حفلة ان يطيح منها الحذاء. هذا انا تعبت اقول حذاء، نحن نقول جوتي في عمان فبقول جوتي، اوكي بكملها جوتي. المهم الجوتي مالها زقاقي يطيح والامير يلحقها ويحصلها من هذا الجوتي. فهذه الاحداث نفسها هي الاحداث المؤلفة اللي هي ماريسا ماير متمسكة فيها وتكملها مثل ما هي، تمام؟ لهنا ماشي مشكلة، لكن كيف بتخلي هذه السندريلا تصير في المستقبل، تخليها شخصية متميزة غير عن السندريلا اللي نحن متعودين عليها؟ لازم تقريوا عشان تعرفوا. الكتاب الثاني اللي هو المفضل عندي او الشخصية المفضلة عندي اللي هو سكارلت، يتكلم عن ما سندريلا وانما ذات الرداء الاحمر او ريد رايدنج هود. مثل ما تشوفون اليوم انا لابسة هودية حمراء لان سكارلت شخصيتي المفضلة، لانها جينجر هيد فشوية نسوي ماتشي. حتى النمش هذه كلها مواصفات موجودة في سكارلت. وسكارلت بالنسبة حالي أنا هي هذه القصص الأساسية مالها، مثلا قصة سندريلا أحسها قصة غبية لآخر درجة. قصة ذات الرداء الأحمر هذه ماشي أغبى من هذه البنت، أوكي هذا رأيي أنا الشخصي. وقصة رابنزل، عشان نكون صادقين، رابنزل هي رابنزل مال تانجلد، الرسوم اللي هي أحسن أميرة أحس منهن كلهن، وأحسها أكثر حد أنا أتفق مع شخصيتها يعني، فما أقدر أقول شيء عنها. بس مثلا سنو وايت، بياض الثلج، يا الله في واجد اشياء يعني لو خبرتكم اياها ممكن اخرب لكم ذكرياتكم مال الطفولة الى الابد. بخبركم اياها بعدين، انا ما بخليكم كذاك، اوكي بخبركم اياها. بس المهم سكارلت ويش الهدف او ويش هي الاشياء الاساسية في قصة ذات الرداء الاحمر؟ اولا انها تلبس رداء احمر في هود، اوكي. ثاني شيء ان عندها جراندما. ثالث شيء ان في ذئب. هذه الاشياء تذكروها وانتم تقرأوا سكارلت، وشوفوا كيف يعني هذه الاشياء موجوده، بس سكارلت شخصيه مختلفه تماما عن ذات الرداء الاحمر اللي نحن نعرفها. اللي بالله عليش ذئب متنكر على انه جدتش وما تعرف فيه، ما يوضح يعني لهذه الدرجه. شفتوا ايش قصدي؟ يعني احسها غبيه شويه. سكارلت بصراحه من احسن شخصيات بالنسبه حالي في هذه السلسله. ننتقل حال
كريس. كريس مثل ما تشوفوا اتوقع من الكفرات بثنيتهم واضح انها رابنزل. ويش القصة الاساسية فيها؟ انها تعيش في برج محتجزة فيه، ما تعرف حقيقتها وشعرها طويل واشقر. تذكروا هذه الاشياء مرة ثانية، انه يجي عندها لص، او انا اتكلم من تانجلد، اوكي؟ هذه من قصة تانجلد. يجي عندها لص او امير او شخص ينقذها. المهم ما اقدر اقول لكم اكثر من كذا او يكون حرق، بس المهم ان هذه قصة رابنزل الرئيسية اللي لازم تركزوا فيها وانتو تقريوا كريس. الشيء المميز الى الان ان قصة سندريلا ما قصة وحدها، وقصة سكارلت ما قصة وحدها، وقصة كريس ما قصة وحدها، انما يكملن على بعض. فمثلا تصير سندر احداث سندر، بعدين تندمج هذه الاحداث مع احداث سكارلت، بعدين تندمج هذه الاحداث مع احداث كريس كلها مع بعض، اوكي؟ وبعدين تندمج مع احداث وينتر واللي هو الكتاب الرابع والاخير من غير الكتابين اللي هن يعتبرن اضافيات. وينتر مثل ما تشوفوا من الكفر واضح انها بياض الثلج. بياض الثلج انا بالنسبه حالي من افظع القصص اذا فكرتوا فيها زين، ان هي تعتبر ميته صح بعد ما اكلت التفاحه المسمومه ومخليها في كفن من زجاج. هذا الامير شاف هذه الاميره اللي هي جثه وحب الجثه وباس الجثه. صح تفكروا بالموضوع تحسوا انا ما فكرنا بهذا الشيء قبل، بس انا اسفه اني خربت عليكم من خيالاتكم. بس هذه الوينتر غير، هذه الوينتر ما اقدر اقول لكم اكثر من ان عندها زوجة اب شريره مثل الوينتر او البياض الثلج العاديه. ما اقدر اقول لكم شيء اوه ماي جاد. المهم ان الاساسيات يعني الاشياء الاساسيه في كل قصه بتتكرر مره ثانيه في هذه السلسله. كل واحده منهن تمثل البنت وكل واحده منهن تكمل على بعض، يعني لين وينتر كل الاحداث مال هذا صايرات يكملن في وينتر. فعشان كذا كان حبيت القصه اكثر، حسيت في تناغم، في نوعا ما رابط ما بين هذا البنات او هذه القصص او هذه الكتب، فعشان كذا حبيتها اكثر واكثر. واشجعكم اذا انتم يعني باغيين تقريوا شيء حلو كذا بالانجلش بس ما عارفين وش تختاروا، check the Lunar Chronicles series please. خلينا نتكلم عن Fairest Stars Above. عشان نكون صادقين انا ما قارئ ستارز أبوف فما اعرف وش فيه، بس اللي عارفه ان فيه مثل القصص القصيره وما الى ذلك، يعني ما شيء بيأثر عليه القصه الرئيسيه. اما فيرست هي قصه واحده من الشخصيات اللي ما تعتبر رئيسيه بس رئيسيه في نفس الوقت. ما اقدر اقول لكم اكثر من كذا، انتوا بس شوفوا الكفر. ما اعرف اذا بتعرفوا تحكموا صراحه او لا، بس المهم هو الكفر كذا. الشخصية ما اقدر اقول شيء انا لاني ما احب هذه الشخصية فحرق لي دم شوي الكتاب. بس هل طريقة السرد حلوة؟ هل القصة متمسكة بالقصة الاساسية اللي هي مرة ثانية لان ريتيلينج نبني على قصة موجودة ويعرفها الجميع، يعني مثلا سندريلا الجميع يعرفها ونبني عليها قصة جديدة. هذه المؤلفة مسكت القصة صح، اعادت سردها بشكل جديد كليا بس متمسكة بالقصة الرئيسية. كيف؟ بعض المؤلفين واو. المهم هذا كان فيديو اليوم. اعرف انه فيديو يعتبر قصير لكن اتمنى انه فاتكم واتمنى انه شجعكم انكم تريدوا تقرأوا كتاب بالانجليزي. انا اعرف انتم تقولوا لي سوي فيديوهات بالعربي وما الى ذلك، بس معظم الوقت حال فيديوهات الكتب احاول اني اسوي الفيديوهات بالانجليش لانه ماشي كتب عربية حالها. في حالة كان في نسخ عربية حال هذا الكتب اللي أتكلم عنها بيكون من دواعي سروري إني أسوي لكم إياه الفيديو بالعربي، بس وش نسوي. دمتم في صحة وسلامة ومي باي. كنا الفيديو قواقد قصير. اللي نعرفه من طفولتنا وما شابه. خلاص حتى ما أعرف أتكلم.